فلسفة الزهراء ما عندها شركات، فلسفة الزهراء عندها شيء واحد. هذا الشيء انت ترجع له وانا ارجع له، والتاجر والسياسي ورجل الدين واللي يملكون الدنيا يرجعون له. تسبيحة الزهراء هاي فلسفتها. يعني انا اسبح فيها، والتاجر والسايق والعامل والرجل والمرأة كانت تملك هاي الفلسفة. من مع الله يملك الفلسفة الحقيقية، فهي لأنها مع الله تعالى تركت هذا الملك، هذا الإرث. كم واحد يسبح تسبيحة الزهراء دبر كل صلاة بعد صلاة؟ خير من الله، صحيح؟ هاي كنوز آل محمد تركوه للعالم، تركوا ما تركوا، العباد يفتقر إليهم. فأنا شاهد الحديث الذي عنده يقين بالله ما يبايع بيوته يتام وكذا ما أعرف إيش، يعني هو عنده يقين بالله، يقول لا يضرنا أن وقعنا عن الموت، يعني هذا يحكي عن يقين.